السلام عليكم. وصفتنا اليوم ألذ كبسة حساوية، يستعملون الدبس بطبخها لكن جدا طيبة. نقعت كوبين رز بالبهار بمي عادي مدة ساعتين. حمست البصل كلش زين ونضيف دبس التمر، بهارات الكبسة، طماطة ولومي بصرة والدجاج، مي حار وملح. نغطي عليها نص ساعة تستوي على نار متوسطة. بعد ما استوى الدجاج نصفيه من المي، نحطه بالفرن أو نقليه بالزيت. ندير التمن على المرق ونحطه يتهدر تقريبا 4 إلى 5 دقائق. وهاي النتيجة النهائية، أتمنى تجربوها، متأكدة راح تعجبكم، وعلينا وعليكم بألف عافية.